اللي احنا حطينا فيه الميه السخنه، وهننزل كده بالمعلقه برضو حاجه كده بسيطه قوي يعني اهو، بس بالراحه خالص. مشروب جميل ومش مكلف، مش مكلف خالص يعني. احنا في البيت والله ممكن ما يكلفناش اصلا 15 جنيه كمان، انما لو جينا طلبناه بره البيت بيطلب ب50 وب60 جنيه. موضوع مؤفر شويه، لكن هو علشان شغل الكافيهات كده زي ما انتوا شايفين. زي ما انتوا شايفين ده الشكل بتاع الموكا السخنه. نسحب بقى كده المعلقه بالراحه اهو، وممكن نحط مثلا شويه قرفه مطحونه من فوق الوش علشان تعظم الموكا بتاعتنا كده وتبقى جامده. اسهل واحد موكا سخنه نقدر نعمله في البيت اهو، حاجه كده